عليكم، كي دايرين؟ اموركم مزيانه؟ تنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو اللي هو شنو نقول لكم. لا اله الا الله محمد رسول الله، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في هذا السيد هذا. يعني اليوم ما جيتكم لا بوصفه لا والو، جيتكم اليوم ان شاء الله انا عاودت لكم قصتي اللي وقعت لي وصافي. قصه يعني ما كنتش منتظراها، وكانت ان قصه اثرت عليا والحمد لله. الانسان ملي تيكون قلبه قوي بالايمان ديال الله سبحانه وتعالى، الحمد لله ما شي حاجه ما تاثر عليه. كانت عندي قناه ديالي، كنت فتحت قناه ديالي باسم ميمونه بيوتي. كنحط فيها كنشارك فيها وصفات واي حاجه، شهيوات، اي حاجه درتها صوبت شي وصفه في الدار ديالي كنحطها، طيبت شي شهيوه لوليداتي كنشاركها، تنقول علاش لا ما نشاركهاش مع مشاهدين. اي حاجه، المهم انني كانت الطموح ديالي والرغبه ديالتي انني ندير قناه انا في اليوتيوب بحالي بحال كاع ايها الناس. وهذه كانت انايا كما قلت لكم، كانت رغبه ديالتي كنت باغياها. والحمد لله بقيت غاديه غاديه غادي بشويه بشويه بشويه. كتعرفوا كما كان اليوتيوب كتطلب لك واحد الطلب اللي كتقول لك شنو خصك ديري وشنو خصك ديري وشنو خصك ديري وشنو خصك ديري، شنو الشروط اللي خصك ديري باش تفعل القناه ديالك وباش المهم خصك ديري تخدمي على 1000 ابوني. المهم واحد 1000 واحد 1000 واحد يشارك معاك في القناه ديالك، ومن بعد 1000 ابوني تجمعي 4000 ساعه حتى هي. وماشي ساهلين باش ان تجمعي 1000 ابوني وتجمعي 4000 ساعه. بالنسبه لينا دابا اللي هاد النوع ديال الناس اللي كيديروا غير هادشي ديال الطياب والشهيوات، هادشي الصراحه صعيبه بزاف اننا باش ديري هاد الوصفات وتجمعي هادشي، صعيبه بزاف. المهم كما قلت لكم بقيت حاولت حتى حليت القناه ديالي، حليتها في 2019 شهر 3 نهار يمكن 8 هكا 4 مارس ولا ما عرفت 8 مارس، المهم بحال هكذا كاينه. المهم في شهر مارس، المهم بقيت بزاف ديال المعانيات، حتى عانيت مع ديك القناه ديالي حتى جمعت ديك 4000 ساعه. سمحوا لي، 1000 مشترك. من بعد منها جلست واحد المده وانا بقيت عاوتاني خدامه على قناتي، كنحط فيديوهات، اي حاجه درتها، شي وصفه، شي اكله زوينه، اي حاجه درتها. انا الدومين ديالي كندير الحلوى، هكا درت شي حليوه كنشاركها مع المشاهدين بحال هكا. شي حد طلب لي شي طلبيه ديال شي حلوى، كان بعض المرات كنشاهدها مع الناس. الا درت انا لي شي شهيوه لداري كنشاهدها مع الناس، نقول اي حاجه نبارطاجيها مع الناس. صافي بقيت كملت ديك 4000 ساعه الحمد لله. وصلني صافي تحققت الشروط اللي طالبه ليا هذه. مشات ليا تلفت الله العظيم الا وليت كنتلف على الهضره وصافي. اللي طالبه ليا قلت لكم كتطلب لك اليوتيوب كتقول لك خاصك يكون عندك 3 ديال الشروط. ديك 3 ديال الشروط خاصك تكمليهم. الشرط الاول خاصك ديري 1000 مشترك باش كتكتب لك ديك واحد وانت كتبقاي غاديه. المهم اول حاجه هي كتطلب لك 1000 مشترك، كتطلب لك الشرط الثاني كتطلب لك 4000 ساعه. صافي ملي كدير هاد جوج الحوايج، كدير 1000 مشترك وكدير 4000 ساعه، صافي كيجيك واحد الميساج وهادي كتسناه. كل واحد شحال كيتسنى. كاينين الناس قالوا لي شي وحدين نتسناو 15 يوم، كاين اللي شهر، كاين اللي انا 24 ساعه ردوا عليا. صافي قالوا لي بلا ان القناه ديالك في الاول قالوا لي القناه ديالك مشات للمراجعه وهذه داوها لي المراجعه. كنتسنى قلت واقيلا يمكن تكون شي 15 يوم ولا شهر. لا غدت لي انا بقيت مراقبه التليفون ديالي، لا غدت لي صافي تقريبا 24 ساعه جاني الميساج بلا انني القناه ديالي تفعلت ليا. واشنو خصني ندير وشنو خصني ندير وشنو خصني ندير. خصني نبقى ندخل الفيديوهات ديالي كاملين، ندخلهم في الاشهار، نقاد المسائل ديالي. ماشي سهل هداكشي باش تشدي واحد الكميه ديال واحد الفيديوهات تشديهم وتبقاي سهرانه عليهم وكتقاديهم كتدخلهم في الاشهار، كتصاوبي هاد المسائل كاملين. خصك عاوتاني الشرط الثالث هو كتشدي خصك تخدمي 10 دولار. المهم خصك تجمعي 10 دولار
المهم بقيت غادية، انا غادية دابا على ديك 10 دولار. كما قلت لكم تا جا واحد خونا طير ليا ديك القناه ديالي، حيدها ليا صافي ما بقاتش عندي. كيعيطوا ليا الناس يقولوا لي ميمونه فين هي القناه ديالك؟ تنقول لهم علاش القناه ديالي راه هي القناه ديالي، ميمونه بيوتي راه هي ميمونه بيوتي. قال لي ما بقاتش ميمونه بيوتي، راه كاينه صفحه مكتوبه ديك عاكر بحال هكذا كاينه على القناه ديالي. كندخل كنتفاجئ، عرفتي كنتصدم واحد الصدمه ما نقول لكمش كي دايره ما يحس بها غير اللي مجربها. ولكن تنتمنى من الله سبحانه وتعالى اللي يعطيها لشي واحد. هاد الصدمه اللي تصدمت بها انايا ما كنتمناهاش لشي واحد، ان صعيبه باش تمنيها لشي واحد، ماشي سهله. ماشي سهله ان واحد تقريبا انا عام ونص وانا خدامه على القناه ديالي حتى بدات تكبر ويجي واحد يهزها ويمشي يحط فيها فيديو ديال فري فاير ويبدل السميه، بدل ليها دار بدل السميه. المهم بدل السميه ديال القناه، حيد ميمونه بيوتي دار ادم شوكولاته، دار بدل الجيميل، بدل نمره التليفون، بدل الصوره ديال البروفيل، بدل كلشي بدلو ودخل الدنيا هاني ما عنده حتى مشكل. كنقول ليه حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هادشي اللي نقول ليه ونخليه منه الله سبحانه وتعالى. كما قلت لكم هو ياخذ الحق ديالي. فهداك السيد مشى هزها ودار فري فاير، الدنيا هاني ما عنده ما المضامير وما قال زعما ديك القناه عيب وحشومه ولا. هادي انا كنقول لكم قسم بالله العلي العظيم، انا واحد المره مشيت لواحد المحل نتقدا فيه داكشي ديال مهم واحد السوبر نتقدا فيه، وحده من بناتي كانت باقا صغيره وقالت لي بغيت شيبس. صافي خديت ليها قلت لها خذيها وخديت شيبس. يعني ملي تقديت داكشي ديالي ديال السلعه ديالي، ملي جيت انني باش نخلص نسيت ديك الشيبس ما خلصتهاش، راني كلاتها بنتي. وجيت وضربت الطريق نيت وتفكرت جيت حتى للدار وداك السوبر بعيد عليا، يعني غتشدي ترونسبور وغتمشي ليه. ومشيت وداك الشيبس شحال دايره درهم، ومشيت والله العظيم الا مشيت خلصتها. ويقول لي السيد اللي في لاكيس قال لي قرا لي الناس الشريفه بحالك، ما كاينش بحالك الناس. قلت لي ما نعلمش على جوج دريه ديال الحرام، ما نعلمش عليها انني ندخلها لولادي ولا نوكلها لولادي. وانا راني انا هذه فيا طبع. تنقول لولادي كنقول لبناتي شوفوا ما تاكلوش عرق الانسان، ما تاكلوش ما تعلموش على جوج دريال ديال الحرام، ما تعلموش عليها تاكلوها ولا تدخلوها. راه جوج دريال ديال الحرام، راه واخا يكون عندك ما عرفاش يكون عندك ودخلتي شحال ديال المال يكون عندك وتدخل جوج دريال ديال الحرام كضرب لك كلشي في الزيرو، ماشي يبقى عندك حتى شي حاجه. حتى على بنادم دوز شي حاجه في حياته ودوز عند الله سبحانه وتعالى ياخذ الحساب ديالو والعقاب ديالو. كما قلت لكم صافي جا هاد خونا دار فيها فري فاير. صافي جا كتدخل عندي واحد الاخت كتقول لي كما كنقول لكم يعني ولاو الناس تبارك الله بزاف تيعرفوني، تيعرفوا ميمونه بيوتي، تيدخلوا عندي تيتابوناو عندي، تيشوفوا ليا. المهم تيدخلوا عندي القناه ديالي كيطلعوا عليا يشوفوا كاين داكشي اللي كنشارك معاهم كيدخلوا يشوفوه. كنتفاجئ بواحد الاخت كتعيط ليا كما قلت لكم في الاول، كتقول لي القناه ديالك ما كايناش. صافي بقيت اوجهت امر الله سبحانه وتعالى. عييت مع البنات ومع هذيك واش نديرو باش نرد القناه ديالي. ما لقيتش الجيميل مود باس كلشي بدلوا ليا، ما عندي ما ندير. ما عرفتش كيفاش شكون، ما عرفتش واش بقى، حيت دابا ولاو الناس كيديروا البحث يقلبوا البراهج دابا وهذه كيقلبوا على القنوات ديال الناس اللي كيكونوا طالعين غاديين تيكبروا كيهزوهم كيلقاوهم ساهلين كيحطوا فيهم فيديو ديال فري فاير. هاد فري فاير دابا اللي ولاو كيحطوا السلام عليكم وعليكم السلام القناه طالعه صافي ها هو كبرات لي القناه ما سهر عليها ما دار عليها حتى شي حاجه. كتعيط لي واحد الاخت تقول لي شوفي القناه ديالك، حيت انا بقيت كنقلب وكنبحث نعرف شكون ودخلت وعرفتني نستمي ديال التليفون ديال الوالد باش انا هز ليا القناه ديالي. كلشي داكشي طلع لي طلع لي التليفون ديال السيد، اسم ديال التليفون كلشي طلع ليا.
الاسم ديال السيد ديال ادم شوكولاطه، هو راه ماشي ادم شوكولاطه، غير هو ديال ادم شوكولاطه. المهم دار هاد السميه هادي باش ما يتعرفش. المهم هو انا عارفه داك السيد ماشي ادم شوكولاطه، ولكن خليه منه الله سبحانه وتعالى. صافي ودار كما قلت لكم، دار فري فاير. كتقول لي واحد الاخت دخلي تشوفي القناه ديالك اشنو محطوط فيها، راه تحط فيها فيديو جديد ديال فري فاير. بطبيعه الحال غندخل عنده ندير لي ديزلايك، غنكتب لي شي كومونتير اللي ماشي هو هذاك، غنقول ليه حسبي الله ونعم الوكيل فيك، كنقول ليه حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، هادشي اللي غنقول ليه. صافي هي هذيك. البنات كاع اللي كيعرفوني يدخلوا عنده وداروا ليه المهم داروا ليه ديزلايك. صافي هادشي اللي كاين. وانا دابا فتحت قناه وحده اخرى جديده. كما قلت لكم انا الرغبه ديالي انني هو داك الشيء اللي كندير كاع قلت كنشاركو مع المشاهدين كاع اللي كنعرف، قلت نشاركو معاهم داكشي الوصفات ديالي. يعني كنكون غير جالسه في الدار كنقول اللهم ندير شي حاجه اللي يعني نشاركها مع الناس، يستافدوا بزاف الناس، نتعلم انا من الناس والناس يتعلموا مني. يعني ماشي حنا كلنا معلمين وماشي كلنا كنعرفوا نديروا اي حاجه، يعني واحد كيكمل الاخر. انا كنستافد من عند واحد الانسان والاخر كيستافد مني والاخر كيستافد من الاخر، وهي هكا غاديه. هذه هي الدنيا بحال هكذا كاين غادي، وما الكمال على الله سبحانه وتعالى. المهم كلنا كنستافدوا من بعضياتنا. واخا تكون بنادم كيكون تيعرف بزاف د الحوايج وكيجي كيشوف حوايج اخرين تنقول انا ما كنعرف حتى شي حاجه. المهم بدلت السميه ديال القناه ديالي، درت ميمونه غلامور، اسمحوا لي درت هبه غلامور. تنتمنى من الله سبحانه وتعالى تساندوني وتابوناو عندي في هذه القناه ديالي وتفدوا لي كاع داكشي اللي ضاع ليا. ويلا بسلام عليكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله نجيكم ان شاء الله بشي حاجه اللي هي جديده ان شاء الله وتكون في المستوى، ونطلب من الله سبحانه وتعالى تساندوني. يلا بسلام عليكم.